بحذرك من البداية، قطعة واحدة من الكيك ده هتديكي احساس بالشبع ل5 ساعات مستريح، ده اذا ما كانش اكتر. ما هي مش اي وصفة كيك عادية، دي كيكة خالية من الجلوتين، كمان اقتصادية من غير بيض ولا حليب. زي ما بتطلبوا مني دايما عملتلكوا اسهل واسرع وصفة كيكة شاي صحية ونباتية، تاكليها بقى سناك او فطار او عشاء، مشبعة جدا يا جماعة. وكمان قطعة الكيك خطيرة في الطراوة والهشاشة، بجد بتدوب دوبان، ومش محتاجة جنبها غير كوباية القرفة او القهوة اللي تساعدك على سد الشهية لفترات طويلة. انا عايزاكم كالعادة انتوا تجربوها وتحكموا بنفسكم في الطعم اللذيذ وفي نفس الوقت احساس الشبع اللي هتحسي بيه من قطعة واحدة بس منها. جربوها واحكموا انتوا بنفسكم، واشتركوا في القناة علشان ما يفوتكوش الفيديوهات الجديدة. بالنسبة للمقادير اللي انا محتاجاها بسيطة جدا للكيك النهاردة. انا هستخدم دي الذرة في الوصفة، وعندي النوعين الابيض والاصفر، فحبيت ان انا اعمل ميكس ما بينهم. لكن اللي متوفر عنده نوع واحد والله هتنفع بيه الوصفة، مفيش اي مشكلة. عندك دقيق ذرة اصفر بس ينفع، دقيق ذرة ابيض بس هينفع. استخدمت الكوب المعياري الكبير، هو ده المعيار بالنسبه لي. اخدت بيه كوبايه من دقيق الذرة الاصفر وكوبايه من دقيق الذرة الابيض. معايا كمان نص كوب معياري عشان يعني يبقى سهل بالنسبه للجميع الطريقه كده. لو مش متوفر عندك اكواب معياريه هتثبتي كوبايه في قياس كل حاجه، هتاخدي بيها الدقيق وهتاخدي بيها نص كوبايه هي الماده الدهنيه. انا معايا زيت جوز الهند، ممكن تستخدمي زيت زيتون لو حابه، ممكن زبده او سمنه، سيحيهم وخدي منهم نص كوبايه. معايا كمان سكر دايت للتحليه، اللي عايز يستخدم في الوصفه عسل او دبس تمر في التحليه مفيش اي مشكله. وعموما كميه السكر في الوصفه دي بتبقى اذواق، ممكن اقول مثلا ربع كوبايه من السكر الدايت. انت بقى بالنسبه لك عايزه توصليها لنص كوبايه براحتك. انا ما بحبش ابدا احدد كميه السكر في الوصفات، لان كل شخص بيختلف ذوقه في السكر عن التاني. معايا كمان باكو كامل من البيكنج باودر اللي هو بيبقى 16 جرام، خميره الحلويات. في طبق كده معايا هبدا انزل بالزيت نص كوبايه، وعليه السكر الدايت او العسل او دبس التمر. احاول ادوب السكر مع الزيت كويس جدا، وانا بقلبهم كده مع بعض هنزل بالنكهه. انا النهارده هستخدم نكهه الفانيليا بالبرتقال، تديني نكهه قويه جدا، بتدي نكهه وطعم برتقال اقوى من لو استخدمتي برتقال حقيقي يعني. عايزه بقى بديل نكهه الفانيليا بالبرتقال تستخدمي فانيليا عاديه هينفع، عايزه تستخدمي قرفه، تعملي الكيكه بالكاكاو، كل ده هينفع براحتكم تماما. هقلب بس شويه كده بالمضرب السلك لغايه بس لما السكر يدوب. حلو جدا كده. دلوقتي هنزل بالمقادير الجافه. اول حاجه معايا دقيق الذرة الاصفر، ومعايا كوبايه من الميه نفس الكوب المعياري الكبير، هنزل بيها كده. ادوب كوبايه الدقيق دي كويس جدا، يعني انا بعمل معاكم خطوه خطوه. بصوا كوبايه الدقيق الاولى دابت تماما، هنزل بالثانيه واقلب. واخر حاجه هستخدمها البيكنج باودر. طبعا انا دلوقتي حالا هحتاج لميه تاني، لان دقيق الذره بيتشرب الميه جامد جدا. شايفين ازاي اتحولت عجينه تقيله؟ اهم حاجه بقى الله يكرمكم تظبطوا قوام العجينه علشان تطلع مظبوطه. هتخليها تقيله هتبقى معجنه، هتخليها خفيفه بزياده برضو هتبقى معجنه. مهم قوي ان انت تظبطي قوامها زي ما بتشوفيه معايا في الفيديو كده. هي اتعجنت اهي وتمام زي الفل، مفيش كلاكيع من الدقيق ولا حاجه، ولكن العجينه تقيله محتاجه تخف شويه. دلوقتي هنزل بباكو البيكنج باودر اللي هو 16 جرام بالشكل ده، معلقه من الخل بالشكل ده. طبعا الحركه دي عامله زي المحسن بالظبط في الكيك. الناس اللي بتقول ايه لازمه الخل يا جماعه بيخلي الكيك يطلع هش جدا، ولو في بيض في الوصفه بيضيع ريحه الزفاره. واقلب بالشكل ده، وطبعا هخفف تاني بالميه لغايه لما نوصل لقوام عجينه كيك وسط كده، ولا خفيفه ولا تقيله. من اسهل انواع الكيكات اللي ممكن تعملوها، اقتصاديه جدا وما بتاخدش كمان دقايق في تحضيرها، بس اهم حاجه تظبطوا القوام. هنزل بشويه ميه كده واحده واحده، ما تحطيش كميه ميه كتيره علشان ما تلاقيش العجينه ساحت منك. طب هو غالبا فعلا كده خلاص العجينه ظبطت معايا على فكره اهو كده، القوام ممتاز. عايزه اقول لكم دي تطلع كده كيكه اسفنجيه. القوام اللي قدامي ده كيك اسفنجي بسم الله ما شاء الله. هوريه لكم افضل بالمعلقه اهو عشان تشوفوا احسن. شايفين؟ لا خفيف ولا تقيل، وسط، وما شاء الله مليان بفقاقيع الهواء. شايفين عامل ازاي؟ دي كده معناها ما شاء الله الكيكه ناجحه جدا.
بالنسبه للتسويه انا هستخدم يا جماعه قوالب الكب كيك، او لو عندك صينيه كب كيك حلوه مش بتلزق فيها عجينه الكيك استخدميها. في حد هيقول لي ينفع احط العجينه في صينيه عادي كبيره وتستوي تبقى كيكه عاديه كده؟ هقول لكم الافضل والاضمن ان انتوا تسووها في قوالب كب كيك علشان تضمنوا ان شاء الله ان هي تستوي كويس جدا وما تبقاش معجنه. طبعا هدهنهم الاول بماده دهنيه حلو جدا. عمركم شفتوا صراحه زي كده؟ انا ممكن اقول لكم طبعا حطوها في صينيه كبيره 24 سنتي وهتطلع معاكم زي الفل، بس في احتمال ان هي تعجن لانها من غير بيض. انا بحب الصراحه وما بحبش الناس تهدر بصراحه المكونات والمقادير، لان الحاجات بقت غاليه قوي فحرام يعني. ويلا بينا بقى نبدا ننزل بعجينه الكيك الاسفنجيه الخطيره دي، بسم الله ما شاء الله. بعد ما خلصت صب كده الكيك بالطريقه دي، ممكن تزيين بقى احط كده قطعه عين جمل من فوق الوش. ده كده معايا بيكون شكل الكب كيك، وما شاء الله طلعت معايا كميه حلوه جدا. دلوقتي انا هدخلهم الفرن السخن، يعني وانا خلاص بصب الكيك كده في القوالب دي كنت خلاص فاتحه الفرن يبدا يسخن. هدخلهم فرن سخن على درجه حراره 180 في الرف الاوسط زي اي طريقه كيك. وده كده يا اخواتي بيكون شكل الكب كيك رهيب بجد، يجنن. ريحة البرتقان تحفة. تفاصيل التسوية كلها على بعضها يعني قعد معايا مثلا حوالي ربع ساعة زيه زي اي طريقة كيك، وبتختبريه برضو بالخلة من النص عشان تتأكدي ان هو استوى. بتطلع معاكي الخلة نظيفة وزي الفل لانه فعلا خفيف جدا وما بياخدش وقت كبير في التسوية، وكمان احنا مقسمينه على قطع كتير من الكيك علشان يستوي حلو. بالنسبة للسعرات الحرارية في قطعة الكيك الواحدة، هو طلع معايا حوالي 10 قطع من الكب كيك الواحدة، فيها 170 سعر حراري، سعرات مش عالية ابدا. وجبة سناك تاكليها وتستمتعي بيها جنب قهوة جنب قرفة، بجد هتحسي بشبع يدوم معاكي ل5 ساعات ويمكن اكتر. خطيرة بجد، ده غير بقى هشاشتها وطعمها اللذيذ. انا مستنياكم اكيد تجربوا الوصفة وترجعوا تقولولي بجد رأيكم في التعليقات، رأيكم بيهمني جدا. وخلوني دلوقتي كمان افكركم بوصفة كيكة البرتقان بدقيق الحمص اللي لسه عاملينها مع بعض في القناة. ما شاء الله من الوصفات الترندي جدا عندي في القناة، كل اللي جربها عجبته وما صدقش النتيجة. انا ببقى مبسوطة جدا لما انتوا بتجربوا الحاجة وبتعجبكم وبتصوروها لي وتبعتوا لي التطبيق. انا بفرح اكتر منكم والله ان الحاجة طالعة معاكم جميلة وبتعجبكم بالشكل ده. هسيب لكم برده اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف قولي لي بس في التعليقات ان انت عايزة كيكة الحمص، هبعتها لك لغايه عندك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد يا احلى متابعين في الدنيا. مع الف سلامه.